بون السلام عليكم. لا فيديو نيميرو 2 تاع الكور تاعنا تاع البيل. دونك في لا فيديو 1 شفنا ديبي تاع الكور، شفنا ليسباس 1 اسباس 2 اسباس 2 تقدر تقولوا بلي كملناها. هذا لا سويت تاع ليسباس 2 مي حاجه زياده برك. هنايا هذه شفناها في اسباس 2 في اجي، وهنايا شفناها في اسباس 2 ثاني. باغ اكزومبل يقول لك يغير هذه بوتونسيال، هذا يكتبه لك يقول لك اعطيه لي بدلاله بي كا اس، يولي بدلاله كا اس. هنايا كا اس تاعنا يساوي كونسنتراسيون تاع اجي فوا كونسنتراسيون تاع سي ال موان. صح. هنا واش عندنا هنايا؟ دونك حنا في الحاله هذه واش يتبدل؟ ما يتبدل والو ابار هذا. دونك هذا هنا عندنا اجي، عندنا كونسنتراسيون تاع اجي بلس واش يعطينا؟ اجي يعطينا كا اس على سي ال موان. دونك بلاصت هذه اون كنقولك هذه اللي بداية كا اس، بلاصت هذه اجي بلس كونسنتراسيون اكتبلو كيما هذه اكتبها له هنايا. هذا ما كان. دونك حاجه واحده اخرى كيما هذه يقولك ثانيتك اكتب لي هذه بوتونسيال بداية كا اس. كا اس هنايا هذا هو هنا كا اس، يعني هذا هو. هنا واش عندنا؟ معندناش اجي، عندنا سي ان موا. دونك هنايا نجبدو سي ان موا واش يساوي كا اس على اجي بلس كونسنتراسيون تاع اجي بلس. صح. دونك بلاص سي ان موا راح نكتبو هذه هنايا. دونك هذه واش تولينا؟ تولينا اجي بلس على كا اس. دونك هنا واش تولينا؟ نحي هذه تولينا بوتونسيال ستاندار تاع اجي سي ال اجي بلس 006 على 1 لوغ. هنا بلاص هذه تولينا اجي كونسنتراسيون تاع اجي بلس على كا اس. هذه هي بوتونسيال بدلاله كا اس. اون كنقولك في ليكزامان حسب لي كا اس هذه، ولا عطيني بوتونسيال تاعنا مي بدلاله كا اس تعطيها له هكذا. دونك تعوض بك تنحي هذا اللي راه لاصق مع اللوغ وتديرلو كيما درنا هذا. دونك هذا اسباس نيميرو 2 كملناه يا عيدك. دونك اسباس نيميرو 3 اسباس نيميرو 3. دونك في اسباس نيميرو 3 راح يكون عندنا بلاتين، يعني الكترود بلاتين احنا نرمزولو بي تي. دونك راح يكون دون اون سوليسيون باغ اكزومبل راح يكون عندنا اف او 3 بلس اف او 2 بلس. كي تلقى لي فالور تاعك في شواهد هنا كيما نقولو يعني 3 2 4 5. هنا رانا في اسباس نيميرو 3. صح. اون كيقولك رسم لي ديسان تاعو. دونك هنايا تحط بي تي بلاتين، زيد هنا راح تحط اف او 2 بلس، هنا اف او 3 بلس اف او 2 بلس اف او 3 بلس، راح يدور عليه اف او 3 بلس و اف او 2 بلس. هذا هو رسم. اون كيقول لك رسم لي. صح. بوتونسيال تاعو واش يساوي؟ بوتونسيال ستاندار تعمل سي او اف او 4 بلس على اف او 2 بلس. خاوتي هنايا دايما هذا الكبير هذا تلقاه هو الاول. ديجا هما باش كيف تعرف باغ اكزومبل كيف تعرف هنايا بلا ما تعرف الكبير هذا في ليكزو يعطي لك زعما باغ اكزومبل ستاندار بوتونسيال ستاندار هذا شحال يساوي. نتوما تروحو تلقاوه بوتونسيال ستاندار راح تلقاوه اف او 4 بلس على اف او 2 بلس، يعني حتحاول تكتبوه كيما هو طاح لكم. صح. هنايا بلس 006 على 1. صح. 001 على 1. هنايا لوغ كونسنتراسيون تاع اف او 3 بلس، هنايا كونسنتراسيون هنا 4 بلس ديزولي هنايا 3 بلس، هنا 3 بلس سمحولي هنايا 3 بلس مكاش 4 بلس قاعد كان 3 بلس هنا 2 بلس. صح. هنا ديرو 2 بلس هنايا اف او 3 بلس هنا 2 بلس. دونك بوتونسيال تاعنا في تروازيام اسباس هذه هي. هذا مكان، هذا هو الكور تاعنا
اللي جاب هذا هو الكور تاعنا تاع البيل. دونك درنا شغل ريزومي خفيف يعني حفايس كيف نحسبو كاس، كيف بوتونسيال، كيف اسباس نيميرو 3 كيف يكون، في اسباس نيميرو 2 كيف يكون، في اسباس نيميرو 1 كيف يكون، دلتا او كيف نحسبوه، كيف نرسمو اون كيف نرسمو تاع اسباس 3 اسباس 2 اسباس 1 كيف نرسمو تاع البيل كومبلي. هذو كاع شفناهم. دونك في ليكزارسيس كاع نعاودو نشوفوهم بحاجه بزاف سهله. وهذا هو الفيديو تاعنا خوتي تاع الكور. ان شاء الله الفيديو اللي موراه راح ندير فيديو تاع ليكزارسيس نيميرو 1 في البيل، باسكو ليكزارسيس تاع لي بيل بزاف يطيحوا بزاف. وهذا ما كان صحيتو.